رائد، كما كنت نحكي العربي، الهزيمة نتاع ال Club 8 وحتى الهزيمة نتاع Espérance قبل 5 في مازيمبي ترجع شوية في مخاخكم انتم الملاعبيه ولا؟ لا، ما ترجعش، خاطر احنا ماناش نادي الافريقي. معناها احنا الترجي التونسي، مشينا لمازيمبي باش ندافعوا على اللقب نتاعنا. معناها احنا المتوجين السنة الفارطه، donc هذا ما عندوش علاقة معناها لا في المخ. تنجم تقول لي هي الخمسة اللي خسرناهم في مازيمبي هي revanche، معناها اللي نحن ما جمعية اخرى ما تعنيناش. le plus important معناها اللي احنا ترشحنا، كيما قال لك عربي، معناها راهو معناها مازيمبي في terrain نتاعها يتحولوا الجوارات. معناها كيما شفت possession de la balle في تونس احنا 70%، غادي معناها ولات العكس. le plus important اللي احنا ترشحنا كيما قلت لك، واي نقائص معناها عندنا في ال partie نجموا نصلحوهم. عندنا الوقت، عندنا tout معناها باش نصلحوا اي حاجة معناها ناقصه. كي الرزنامه نتاعنا خايبة كيما قال لك، عام كامل معناها نكوروا كل 3 ايام ماتش. L'essentiel احنا معناها موفقين، staff يعرف كيفاش يجري المباريات نتاعو. الاولانيين في ال championnat، finale Champions League، مترشحين في ال coupe، توا وصلنا للعين. L'essentiel معناها نكملوا معناها بالقدا، وان شاء الله ربي يوفقنا.